حياكم الله. أقف حاليا في نفق مؤدي إلى صحن العقيلة زينب سلام الله عليها. هذا النفق هو امتداد إلى باب قبلة الإمام الحسين، يحيط بمرقد الإمام الحسين. سنوافيكم بمشاهد ضمن قسم مشاريع توسعة الصحن الحسيني الشريف. أشبه بمدينة تحت الأرض، أكثر من 160 ألف متر مربع هي المساحة البنائية لصحن العقيلة زينب سلام الله عليها. أقف حاليا بعمق 15 متر تحت الأرض، وتحديدا داخل النفق المؤدي إلى باب قبلة الإمام الحسين والاتجاه المؤدي إلى مرقد سيد الشهداء، وأقف بعمق 15 متر داخل هذا النفق. الشيء المفرح بمشروع صحن العقيلة زينب سلام الله عليها راح يكون متصل مباشرة بسرداب مرقد الإمام الحسين وصولا إلى الجسد الشريف لسيد الشهداء، إضافة إلى ممر مؤدي إلى صحن الإمام الحسن سلام الله عليه، ليكون جسر من نور بين العقيلة زينب وأخيها الحسن وأخيها الحسين.